السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا وأسوتنا وقدوتنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. هل صحيح أن قراءة سورة المسد مكروهة في الصلاة؟ تعالوا نعرف بعد ما نصلي على حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم. بيزعم بعض دراويش الصوفية أن قراءة سورة المسد مكروهة في الصلاة. طب ليه يا جماعة؟ قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم بيتأذى منها. طب بيتأذى منها ليه؟ قالوا لأن المتوعد فيها بالنار هو عم النبي أبو لهب. سبحان الله. وهذا كلام عجيب جدا من تخاريف بعض دراويش الصوفية، لأن القرآن هو كلام الله. سبحان الله، القرآن كله كلام الله يتلى في الصلاة وخارج الصلاة، ولا يجوز أبدا إن احنا نقول أنه يكره قراءة سورة كذا أو آية كذا بعينها في الصلاة. لا يجوز أن نقول هذا الكلام. ما ينفعش أقول بلاش نقرأ السورة دي في الصلاة يا جماعة، أو بلاش نقرأ الآية دي في الصلاة. لا يجوز أن نقول مثل هذا الكلام. طب سبحان الله، طب كيف يتأذى النبي صلى الله عليه وسلم أو يحزن لقراءة سورة المسد في الصلاة لأنها تتكلم عن عمه أبي لهب؟ وهل وجد النبي صلى الله عليه وسلم عداوة وإيذاء مثل الذي وجده من عمه أبي لهب؟ ده أبو لهب وزوجته أم جميل وأولاده الاثنين آذوا النبي أيما إيذاء. يعني أبو لهب كان يؤذي النبي ويمشي خلفه في المجامع والأسواق، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. أبو لهب عمه وراه ويقول لا تصدقوه إنه ساحر كذاب. تخيلوا، ده عمه كان يصد عن النبي ويصد عن دعوة النبي ويصد عن الإسلام بكل الطرق، وكان يدبر مؤامرات لقتل النبي صلى الله عليه وسلم هو وأبو جهل وغيره من مشركي قريش، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وزوجته اللي هي أم جميل أو أم قبيح كانت تلقي الشوك والأذى في طريق النبي صلى الله عليه وسلم. وأولاده الاثنين كانوا عاقدين بس بلا دخول، كانوا عاقدين يعني كاتبين كتاب على ابنتي النبي صلى الله عليه وسلم. فأبو لهب وزوجته أم جميل طلبوا من أولادهم أن هم يطلقوا بنات النبي صلى الله عليه وسلم علشان يعني يحصروه على بناته، ولم يعلموا أن في هذا إكراما لبنات النبي صلى الله عليه وسلم وإكراما للنبي صلى الله عليه وآله وسلم. يبقى النبي هيتأذى لو قرأت تلك السورة عشان عمه هو المتوعد بالنار. ده عمه ده أكتر واحد أذاه هو وزوجته وأولاده. سبحان الله. طيب لو كده بقى بالمنظر ده من وجهة نظر هؤلاء المخرفين، فهل يجوز مثلا أن نقول أنه لا يجوز قراءة قول المولى عز وجل إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء، لأنها نزلت في موت عم النبي صلى الله عليه وسلم أبي طالب الذي كان ينصره ويحبه ويحميه؟ لا يجوز أن نقول هذا الكلام. أو مثلا من وجهة نظرهم هل يجوز أن نقول أنه لا يجوز قراءة قول المولى عز وجل إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم؟ لا يعني من المنطق بتاعهم ده نقول بقى هل ينفع ان احنا نقول ما يجوز قراءتها في الصلاة لأنها نزلت في أبي جهل وفي هذا إيذاء للصحابي الجليل عكرمة ابن أبي جهل؟ لا يجوز أن نقول مثل هذا. ومن برضه من وجهة نظرهم هل يجوز ان احنا نقول أنه لا يجوز قراءة قول المولى عز وجل كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر، لأنها نزلت في الوليد بن المغيرة وفي هذا إيذاء لابنه خالد بن الوليد؟ سبحان الله، هذا كلام لا يقوله عاقل. فلو أن كل آية أو كل سورة تكلمت عن شخص معين من الكفار هنقول ما تتقريش إكراما لأقاربه أو لأولاده أو لأهله، لكان في ذلك يعني جهل شديد جدا إن احنا نقول السورة دي ما تتقريش في الصلاة والآية دي ما تتقريش في الصلاة. مين يقول الكلام ده؟ لا يوجد عاقل في الدنيا يقول هذا الكلام. بل القرآن كله كلام الله يتلى داخل الصلاة وخارج الصلاة، ولا يجوز أبدا أن نقول لا نقرأ هذه السورة أو هذه الآية في الصلاة، فهذا لا يجوز أبدا بفضل الله سبحانه وتعالى. جزاكم الله خيرا، جمعني الله وإياكم مع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم في الفردوس الأعلى. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.